Toi aussi tu es belle يا حبيبه. Salut Camille. Salut Camille. توحشتهم مريم. J'espère que tes enfants vont bien. دونك قلت لكم والله الا دابا شوف الحياه ملي ترشق ليا نبغي ندير لا مارش ما نكونش مجبره راني كندور فين غندور في عيني فين غنمشي نتمشى في داري نجري نتمشى انتم نقرقب معاكم الناب. والله درت ساعه في الصباح وساعه في العشيه ماشي في العشيه ساعه في الليل. نقولوا غنسالي دابا 20h34 غنسالي 21h34 مخيره. الله ودايره ديك السميطه العجيبه كنخدموا لي زابدو الكرش وغناكل. كلشي بغيت كلشي. اش كتعاودوا حتى انا شتا فاطمه الزهراء حتى حنا غاديين معاك. تخيلوا معايا نبداو نديرو ان جروب ديال البنات اللي كيديروا اللي عندهم الطابي غولون في الدار ونبداو نديرو هكا الدردشه. يا اختي كانت عندنا لا ماشين وليت نستعملها كنتي كوراجي علاش وليت نستعملها. بيني وبينكم في هذا الوقت اللي حنا فيه Amel c'est une vendue, t'as vu ça? Oui, je lui ai dit ce matin. Yaya, je l'ai dit ce matin, Yaya. Can you sleep after? ما غادي نسليب حتى 12 ونص ولا الوحدة الليل عاد جو في سليبي. اما باقي من 9 ونص الليل 12 ونص الليل راه 3 heures. حسام انت معايا كدير لا مارش ولا لا؟ اللي كنت بغيت نقول لكم والله العظيم سي ان بلان اكسبسيونيل والله لو فيت دو بوفوار فير طون سبور ا نيمبورط كيل هور. ملي كنت كنمشي للميريكان كيبان لي الناس كيترينيو بالليل عادي جدا عندهم هذوك لي زيسباس ديال السبور كيحلوا 24 اور سور 24 وقت ما رشقات لك تو با لي فير طون سبور. ما داكش النعاس كان عندك النعاس مقلوب كانت خدمتك كتحتم عليك انك تبقى فايق بالليل وكتسالي ان سيغتان اور وما غيديكش النعاس. كاين اللي كيسالي في 4 الصباح الخدمه وكيمشي يدير سبور ديالو من 4 ونص 6 الصباح وكيدخل لدارو كياكل وكينعس. الناس اللي كيخدموا بالليل سي با مال اوسي كتريني سون ميوزيك. المرفه ديما كندير حاجيب ندير طاهور ندير الشعبي ندير العيطه ندير الوطره ندير الغيطه. مي دابا دايراكم نتوما درت لها لاك قبيله هاد الشاي فاتو يكاوريو. دونك بما ان حنا في المغرب الصراحه انا بعدا حتى مني ما كنتش معروفه زعما ان بو سيليبر جو في دير في المغرب. j'étais tout le temps embêtée ملي كنمشي ندير لا مارش ديما embêtée ديما. ملي كتمشي لاصال السبور الا كنتي توته ضروري ما كيبقى سورتو الا كانت لاصال ميكس ضروري ما كاين التعناب والنكان وداك الشيء. وهادشي اللي وقع مؤخرا سدوا لي سال دو سبور بوندون ان اون سيتي با فاسيل. خرجتي الزنقه دوري لا مارش في الشارع كسكس والاتواشي وداكشي ماشي هضر. وعاد كضربي ديك لا مارش ديال ساعه على ساعه ونص وتهزي الطوموبيل وتمشي لدارك. باسكو بالنسبه لي كيسكنوا الناس كيسكنوا في كازا ولا كيخدموا المدن اللي فيها البحر كتمشي تهزي الطوموبيل تمشي حدا البحر ديري لا مارش هادي تهزي الطوموبيل تدخلي لدارك ثقيله. مي اون لو فوزي جو لو فوزي اوسي. انا على برا انا حدايا الجر جو سوي ليكستيريور غير هذا واحد التيراس داخله عندي باش ما يطيحش ليا النداع اللي ماشين. دونك قدامي الغازون نو داكو تخدمي لا ماشين ديالك وصيفطي لي فيديو بما انك كتمشي معايا او ميم طون. والله الا موت لا موتيفاسيون زعما نديرو شي جروب البنات اللي عندهم لي ماشين في الدار عندهم طابي. واو راه ما كتقراش التعاليق غير كتعذبوا راسك. كنقرا التعاليق كنجاوب اللي بغيت ما كنجاوبش اللي بغيت.
سالي سام. سمية زوينة حبيبة. ما تجهديش على راسك الصراحه، انا ما كنجهدش على راسي. لا مارش شي ساعتين د لا مارش في النهار عادي، شي حاجه بازيك بالنسبه ليا. الجهد ولي كور اللي كنت كندير دابا كنت كندير 4 5 كور دو كور بار جور، هذاك الجهد سي تيريبل. مي جو في كو مارشي 2 اور دو مارش بار جور، والله الا سي ريان دو تو. وثاني باش زوين يكون عندكم الطابي في الدار، ما انتيش مجبره تدخلي في واحد الوقت، ما انتيش مجبره، تو ني با اوبليجي باش تقادي الوقت ديالك على اساس خاصك تدخلي للدار في واحد الوقت بريسي. انت ساليتي خدمتك تدخلي للدار تلبسي حوايجك السبور، طلعي الطابي ديالي ساعه ساعه ونص، جري شويه، خدمي شويه الحركات، خدي شويه ديال لو بو، خدمي به لي بغا ديالك، نوضي دوشي في بيتك، حمامك، دهني مسائلك. ميرسي سام. سلمكم بيني الهام حبيبه ديالي، عاد ماما شير قولنا شنو كتفطري شنو كتغداي. والله الا كناكل باش نقول لكم، ما غاديش ندير لكم التمثاله ديال كنعبر لي بورسيون ديالي. سالي نبيل، كنعبر لي بورسيون لا والو، جو مو في بليزير جو مونج. ما هاد لا بيريود هادي جو نفي با ندخل في داك السيستيم ديال نحسب و اتونسيون، ما كاينش. جو في je vis, je mange, je fais mon sport, نقاد مسائلي في سيت. بغيتي ما عرفتش واش سديتها ولا باقا شي حاجه طوني، ما عرفتش راه السارو تقلبيني. دونك فهمتني، تجري في غابه طبيعيه نجري في غابه طبيعيه في كازا في بوسكوره او 2 heures de marche par jour tu brûles واحد 600 كالوري، سي اكسلون. et la marche هي مخيره بيني وبينكم، لا مارش واعر. عندكم لا مارش ولا لي بتيك كيخدم الفوق والتحت، هو عندي النهار كندير هذا، النهار كندير هذا. نسلم على السعديه، قالت لك واش الطوموبيل سدينا ولا خليناها محلوله. جاوبيني حشومه عليك، شنو اختي نجوم؟ ما هي نصيحتك درت بها، والله دواء اللي عطاني الطبيب ما درتو. علاش اختي؟ الهام طلعي اختي فوق الماشي، والله جالسين اللي عندها شي طابي تنوض قاعد باقي الحال. يلاه تعود لارو ديري 45 مينوت دو مارش انت ربحتيها. علاش ليه ما خدمتش الرياضه في البيت؟ ما صالحاش لا صالحه. شكون قالك ما صالحاش؟ شكون كذب عليك وقال لك الرياضه في الدار ما صالحاش؟ لا حبيبي صالحه مزيان. ما هي tu as passé un bon